السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة لكل متتبعي قناة طيور ريان. معكم محمد في فيديو جديد. كيف ما كتلاحظوا من خلال الفيديو اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على طيور الزبرة، خاصة تجهيز القفص ديال طيور الزبرة. طيور الزبرة الاخوان كتبغي قفص بحال هذا اولا بحال هذا. هذا القفص هذا كيساعد على التحرك بكل سلاسة داخل القفص، كتكون مرتاحة. بالنسبه للتكاثر ديال طيور الزبرة، التكاثر ديالهم كيكون بطريقه سهله. كيف ما كتعرفوا طيور الزبرة غير مكلفه من ناحيه الاكل، وكذلك غير صعبه من ناحيه الانتاج، حيث انها كتنتج بوفره في السنه. هذا الزوج ديالنا رقم واحد. كيف ما كتلاحظوا حنا درنا له الشرابه، وضعنا القليل من قطرات الليمون، 3 قطرات في الشرابه. وكوجبه رئيسيه ديالو هو الزوان مكركب. اضفنا قليل من التفاح. بالنسبه للنظام الغذائي غادي نتحدثوا ان شاء الله عليه ديال طيور الزبرة. كيف ما كتلاحظوا القفص هو هذا. بالنسبه للعش، طيور الزبرة كتفضل عش يكون مغلق بحال هذا. هذا بالنسبه للزوج الاول. بالنسبه للزوج الثاني كيف ما كتلاحظوا معايا اضطريت انني ندير لهم عش ديال الكرتون، حتى هو كيجي مزيان وكيجي واسع من الداخل. كيكونوا الزوج كيكون مرتاحين فيه. كما كتلاحظوا هذا هو الزوج رقم 2 راني حطيت له باش يتزوج. بالنسبه للاخوان النظام الغذائي اللي غادي ان شاء الله غادي نتبعوه مع الطيور هذه طيله فتره الانتاج، هو ان شاء الله غادي نقدم لهم الخضار مره واحده في الاسبوع. بالنسبه للفواكه مره واحده في الاسبوع. وبالنسبه للبيض المسلوق حتى هو مره واحده في الاسبوع. وغادي نحاول انني النهار اللي غادي نعطي مثلا خضار، النهار اللي بعد منه غادي يرتاحوا الطيور غنعطي فواكه، النهار اللي موراه يرتاحوا نعطي ثاني البيض مسلوق، النهار اللي موراه غادي يرتاحوا. كوجبه رئيسيه غادي يبقى الزوان مكركب كما كتلاحظوا. هذا هو اللي كاين الاخوان. ما تنساوش الاشتراك في القناه والضغط على زر الجرس ودعمونا بلايك. يلا الاخوان، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.